عليكم الحبيبات الغاليات، فيديو جديد ووصفه جديده. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ صحيحه مزيان ان شاء الله تكونوا كاملين بخير وعلى خير. جبت لكم اليوم كيش رائع وناجح، اعتمدوا في جميع الحشوات اللي بغيتوا ديروهم، غادي ينفعكم بزاف في شهر رمضان الكريم. فما عليكم غير تتبعوا الطريقه حتى الاخير. كيش هي البنات شهوه منه، فرجه ممتعه. وما تنسونيش ديروا جيم، ما تبخلوش عليا، وبسم الله على بركه الله. اول حاجه نمشيو للعجينه المكسره او العجينه نتاع لي كيش الاصليه اللي كتجي مقرمشه. كنقولوا مكسره لحقاش كتجي مقرمله وبنينه. هنا غادي نحتاج 250 غرام. بالنسبه انا لداك الحجم اللي شفتوه غادي ندير 250 غرام فرينه، ما يعادل 2 كيسان ونص. كندير عليهم واحد نص معلقه صغيره ديال الملحه، كندير عليهم شويه ديال الفلفل الاسود، وكندير 125 غرام ديال الزبده. ديما الزبده كتكون نصف كميه الدقيق. عندي 125 غرام. البنات اللي ما عندهمش الميزان ديروا 4 ديال المعالق كبار ديال الزبده، تكون في حراره المطبخ. درت هذيك الزبده على الفرينه والملحه والبزار، وبديت كنفرتت في ديك الزبده وكندخلها مع الفرينه بيديا هكا، كندخلها حتى ما كتبقاش تبان ديك الزبده كاع، كنحربلو بها الفرينه. من بعد ضفت بيضه كامله وشويه ديال الماء غير على حساب ما نجمعوا ديال العجينه. الماء بارد عادي، كتضيفوا شويه بشويه غير على حساب كما قلت لكم ما كتجمعوا لاباط ديالكم. اهم حاجه انكم ما تدلكوهاش. اون فوا صافي تجمع، صافي كتحيدوا يديكم عليها. ملي كما قلت لكم غير تجمعوها، حيدوا يدكم عليها، ما تحتاج لا دليك لا حتى شي حاجه. غادي كما شفتوا جمعتها، وغادي نغلفها واحد لا بلاستيك غذائي، وغادي ندخلها للثلاجه تبرد. بما وجدنا الحشوه ضروري البنات في لي كيش خصهم العجينه تبرد شويه، تبديو بها ديما هي الاولى. بالنسبه للحشوه كل مره خصني نقترح لكم حشوه يعني مختلفه، وكل مره نعطيكم شي حاجه اللي زوينه. فاليوم ان شاء الله غادي ندير، خديت هنا طنجره ولا مقيله، قطعت فيها بصله، قطعت فيها الفلفله الحمراء، ممكن تستعملوا فلفله الوان. درت معاهم 2 معالق كبار ديال الزيت وخليتهم كيتقلاو. تقلاو شويه، ضفت عليهم 2 حبات نتاع الجزر المبشور، وضفت عليهم صدر الدجاج، يعني قطع نتاع صدر الدجاج. ممكن تضيفوا اي نوع خضر اخرى، فانا كنبغي ندير هاد الخضر على حساب وليداتي باش ياكلوهم لي في هاد المملحات هادو. صافي غادي نخلي كلشي يتقلى مع بعضياتو. والصدر ديال الدجاج ممكن تعوضوه بلا دند ولا اي نوع من اللحوم بغيتو. انا دائما نعطيكم هاد الفكره البنات، بحال مثلا في شهر رمضان غادي تاخذوا الدجاج، تشريو الدجاج بكميه هكا باش تحتفظوا به، ديروا به طواجن للعشاء ولا ديروا به صنيوات في الفران ولا للعشاء ولا للسحور. ديما داك الصدر حيدوه، خدموا بالفخاد وخدموا بكل شيء، وداك الصدر حيدوه خليوه للمملحات الرمضانيه. هكا كيجيكم داكشي زويون وكتلقاوه واجد. انا هذه الطريقه اللي كنستعملها. صافي البنات ملي كملت هذاك الدجاج قليته مع الخضره مزيان، عاد كنديروا التوابل. عمركم ما تقليو التوابل مع الدجاج والبصله باش ما كيتحرقوش، خليو حتى كتشحروهم مزيان عاد ديروا التوابل. في التوابل درت الملح على حساب الرغبه ديالكم، درت كذلك الفلفل الاسود، درت الخرقوم والثوم بودره. الثوم بودره الا كانت، الا ما كانتش حكوا الثومه طريه. صافي قليت هاد التوابل، زدت معلقه كبيره معدنوس، خليت كلشي حتى طابو وطفيت عليها. خصها تبرد، ضروري تبرد لحقاش غادي نضيف عليها لاباراي ديال لي كيش. المهم راكم معايا. ملي خليتها تبرد مشيت عند العجينه، جبتها من الثلاجه، كنرش سطح العمل بالدقيق. واخا العجينه فيها الزبده، ولكن انا كنبغي نرش سطح العمل باش ما كتلصق لي ما حتى شي حاجه. كتورقوا لاباط ديالكم، كتورقوها شويه رقيقه، ما ترقوهاش بزاف كاع كيما البيتزا، وما تغلظوهاش باش كتجي مقرمشه وتجي زوينه. فانا سرحتها غير هكا عشوائيا، ماشي ضروري نديرها دائريه لحقاش غادي نصاوبها على المول. غير نقول لكم بالله هاد العجينه اللي عطيتكم اما كتخرج لكم مثلا وحده كيما غادي نوريكم انا في الحجم تاع الصينيه ديالي، وتخرج لكم معاها 5 صغار، اما كتخرج لكم 15 وحده صغيره، يعني اللي كتبغي ديرهم فرديين تخرج لكم هكا 15 ان شاء الله. درك نخدم واحد لا كوموندا البنات نتاع هاد لي بات نتاع لي كيش ونوريكم، نعطيكم شحال كتخرج لاباط نيشان. تخرج لكم هذه شي 15 وحده. صافي كيما شفتوا شديت الصينيه ديالي ديال لي كيش اللي كتكون هكا مسنه. وماشي ضروري البنات، راه ماشي ضروري، تقدري اي صينيه مستطيله ولا واخا ما كانتش كتحل كاع تقدري تخدمي بها بنفس الطريقه، واش هي كتطلعي الجنيبات باش كتلقاي فين تعمري الحشوه، ومن بعد في التقطاع كتقطعي ديجا في الصينيه. انا عندي هاد الصينيه ديال لي كيش كتحل،
مسنه هكا مع الجناب، دهنتها دهنه خفيفه بالزبده، شديت ديك العجينه كما شفتوا حطيتها عليها، قديتها قطعت هذوك الزوائد. ديك العجينه اكيد ما كتضيعش، اما كديروا بها وحدين صغيورين، اما كديروا بها ديروها في بلاستيك وديروها في المجمد حتى تحتاجوها وتجبدوها. شديت هذيك العجينه تكيتها مزيان بالفرشيطه وحيدتها على جنب. هنا انا غادي نستعمل الكريمه السائله، راكم عارفين لي كيش هي لاباراي كنحتاجو فيها الكريمه السائله الخاصه بالطبخ. بزاف اللي كيسولوني، ماشي ضروري البنات ديروا هاد الماركه اللي وريتكم، انا غير كنقول لكم انا باش كنخدم. الثمن انا هذه كناخذها ب 8 دراهم، زوينه تكون فيها 200 مليلتر. البنات اللي ما عندهمش الكريمه ممكن تعوضوها بياغورت طبيعي ضانونه مسوسه، ولكن زيدوا عليها واحد نص كاس حليب باش تخفف شويه. وإلا عندكم هاد الكريمه كتكون من الافضل. فانا ضفت هنايا علبه من الكريمه السائله 200 مليلتر، كذلك عندي جوج ديال البيضات كنضربهم عاد كنضيفهم، وغادي نضيف شويه تاع الجبن. هو نورمالمون لي كيش كل مره كيفاش كنخدمها انا، كاين شي مرات اللي يعني الحشوه كنخليها بوحدها، وهاد لاباراي كنضرب الكريمه مع البيض والفرماج بوحدهم، تا كنحط الحشوه فوق العجينه عاد كنخوي لاباراي. اليوم قلت غادي ندير كلشي في مره واحده كيجي داكشي ساهل، وما كتجبديش بزاف ديال الماعن عارفين حنايا العدو ديالنا الماعن الله العظيم. فاش لو درت خلطت كلشي هنايا، واش هي تخليو الحشوه تبرد باش ما ترميو داك البيض ما يطيب لكمش معاها. فزلعت الكريمه، درت جوج بيضات، درت شويه نتاع الجبن، هذا الجبن كيبقى اختياري ممكن ديري غير من الفوق، وصافي خلطت كلشي مزيان وشديتهم خويتهم مباشره في العجينه اللي صوبت على الصينيه، وزعتها هكا بهذا الشكل هذا وصافي. بالنسبه للاخوات اللي بغاو يحتفظوا بهم في المجمد، فبلا ما كتخويو الحشوه كتشدوهم كديروا عليهم شي حاجه ثقيله، اما عدس اما لوبيا يابسه، اما كتدخلوهم الفران يديروا نص طيبه، وكتخرجوهم تخليهم يبردوا تعمروهم في بلاستيكات وديروهم في المجمد. هذا بالنسبه للبنات اللي بغاو يحتفظوا بهم. كما شفتوا انا زينت غير بدوك الفليفلات هكا من الفوق يعطوني لوين زويون، رشيت شويه نتاع الجبن الاحمر من الفوق اللي كيبقى اختياري، هما ديجا غادي تتحمر بلا فرماج، غادي تتحمر لحقاش فيها البيض وفيها الفرماج لداخل. يعني انا عندي ديك اللمسه ديالي خصني الفرماج ضروري. رشيت الفرماج من الفوق ودخلتها البنات الفران سخون على نار متوسطه، خليتها حتى بانت لي تحمرت مع الجناب يعني طايبه، عاد شعلت لها من الفوق ديالها باش كتحمر من الفوق، وكتكون هذه هي النتيجه، نتيجه رائعه. فانا كنستنى عليها غير شويه وكنديمو ليها، كنحيد لها المول باش كتجيني سهله في التقطاع. ولا ما عندكمش المول اللي يتحل قطعيها في الصينيه، خليها غير شويه تدفى باش كتحكمي فيها، وقطعيها في الصينيه وهزي وحطي لهم في الطبسي ولا في الطبسيات ولا داكشي اللي كتحطي نتيا. كيكون هذا هو الشكل البنات. هاي من بعد ما ديموليتها من بعد كتقطعوها، كيجي العجينه الرائعه، كتجي مقرمشه وخفيفه ما كتقلش على الخاطر. غنقطع لكم واحد المورسو ما شهيتكم، بنينه بنينه بنينه، سمحوا لي خصوصا الموحمات المسامحه وان شاء الله تجربوه وين الاعجاب ديالكم. خليو هاد العجينه تكون معتمده عندكم، سواء تخدموا بها صغيورين شويه تخدموا بها كبيره، فخليوها معتمده عندكم. نتمنى تعجبكم وصفه اليوم حبيباتي، بلا ما نوصيكم الا عجبتكم خليو لي جيم، ماذا بكم تبارطاجيو الفيديو مع الاصدقاء ديالكم، خليو لي تعليق زوين.